بالحلقة الجاية. انه تعمل من حبيبة اخوك القديمة زوجة إلك وتسكنها بالبيت كمان، شيء مو معقول. شو سبب اتصال أمير بأسماء؟ طيب أمير لا تعيط، أنا عم حبه عن جد، أنت ليش ما بدك تصدق هالشي؟ طيب وأنا؟ قلوب منسية من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.